Sun Prod, تبع l'action. Yeah, hein. C'est Genoxy, yeah. Chacun de nous a son parcours, frère. Laissez son empreinte, hein. Yeah. J'ai commencé mes premiers textes à l'âge de 13 piges. Mes premières phrases étaient quelques mots qui riment. Rature à chaque ligne sur mes cahiers d'études. J'ai étudié le rap et c'est devenu mon habitude. Changement d'attitude, chez les profs se formait l'inquiétude. Quelle rue d'époque c'était, ce putain de rap on l'a hérité. Pour représenter nos cités de Babloua jusqu'à Bendo et tous les quartiers oubliés. Rimka Ramzi de Gabao, on vous a pas oublié. Vous faites partie de nos vies, de notre parcours. Dédicace au passage à ceux qui se sont serrés les coudes pour avancer. C'est clair que le chemin était mis. سلام عمر. سلام صاحب. باب الواد. كيفاش هو؟ واش راكم؟ صافا مو فرير لاباس. لاباس. والله الحمد لله. عمر كاين بزاف ناس بالك ما يعرفوش الحكايه تاع كيفاش بدات. عمر كيفاش بدا الراب؟ اسكو بدا جينوكسي ولا بدا سولو؟ هذا بيناتكم. هي راك تعرف شغل كي تكون دراري عندك دي زانفلونس راك فاهم. تسمع انا بكري كنت نسمع ايا نسمع فونكي فاميلي راك فاهم. دونك من تم بدات شغل بالعقل راك فاهم صافي. ما هما اللي بوساوك باش سيتي والله سيتي ان بو صار فاهم. سيتي بلوس راب فرونسي. نسمع بزاف راب فرونسي راك فاهم. نسمع راب فرونسي في الدار هكذا كي نخرج الحومه شغل نشوف دي زاكسيون راك فاهم في الحومه شغل وقت نفهم فرونسي راك فاهم. ولا بليبار تاع ولادهم كاين بزاف اللي ما كانوش يفهموا بيان راك فاهم. نحكي لهم واش يهضروا واش يديروا هكذا نشوف بلي صار بيان راك فاهم. شغل الحومه وراب فرونسي سكي كيفي سيرتو على ليبوك تاع ايا بيتي فرير فاهم. شغل سيتي تو لي تيتر هادو فونكي فاميلي. ايوا شغل كانوا يجوني في راسي اشاك فوا نشوف دي سان مع بتي دابتي شغل صار كومونسي وين انا حبيت نكتب عفايس شغل على واش كنت نشوف شغل بدات هكذا من تم بديت بيرسونيلمون فاهم. بكري في الحومه الراب شغل حاجه قليله الناس ما تسمعش الراب ما تعرفش. كان تشوف كان البراك فاهم. براك دانس الناس تحب كان صاغر قدامنا شفاهم في القاع الصور قدامنا كنا في القاع الصور كانوا يطلعوا الاريكا فاهم. كانوا لي بي بوي بدات بلي بي بوي فاهم. ميليو هيب هوب في الجزائر ابيبري شغل سيرتو في الجزائر فاهم. بدا بالبي بوي وبعد هذيك راه بدا يكومونسا اس ديسبيرسي في الحومات. افون كانوا ان بي اس فاهم. كان شغل كانت سيتي با ماشي كيما اليوم فاهم. فوالا سي سي بارتي تبري بلاد. وبعد بدينا نشوفوا الجرافيتي بدات حالات والله سي صعب شويه. كي تحب كي تسمع هكذا ساليت شغل كي تبوسا تيكسبريمي تبدا بالعقل برك فاهم. شغل تبدا سي ليكريتور تبدا باغ اون اكسبرسيون. تقدر تكون بار لو ديسان تقدر تكون بار لا جرافيتي تقدر تكون بار لو راب فاهم. بار لا دونس شغل تقرا كيفاش كل واحد كيفاش كل واحد وين يحس روحو غالز. ولي رابور تسمى شغل لو بورت بارول تاع المساغر في الحومه بصوتك انت اللي تلحق صوت الشعب. شوف هي شغل دان كوتي سي ني با شغل سي ديكري شغل لا رياليتي كي واحد يهضر على لا رياليتي هذا راه ابري بوغ اتر لو بورت بارول شغل سي جابنا ربي سي كيك شوز دو بلو غرون فاهم. باش تلحق تكون ان بورت بارول تسمى لازم تكون عفسه شغل بلو تلحق ان سيرتان نيفو تاع فهم. حنا دوكا بور لانستون شغل تقدر تقول بلي on fait du rap نرابيو باش نكسبريميو لي زيدي تاعنا باش نهضروا شغل ضايع بينا فاهم. باسكو اون بليس دو سا حسن نحبوا ليكريتور سي ان بو بو سا. شفنا بلي عمر يرابي بزاف اون فرونسي. هي اسكو انت تحب ترابي اون فرونسي ولا في الكتيبات تلقى روحك بليز اليز؟ سي سا سي كو جو مو سون ديجا بليز اليز بالفلو فرونسي فاهم. باسكو جو مو سوي ابيتوي شغل رابي اون فرونسي. وشنو عندي دي تكست بالعربيه فاهم. جي دي تكست بالعربيه ونرابي منك بالعربيه سي بلوس لي فري ستايل فاهم. Mais وشنو كي نكتب بالفرنسي je trouve beaucoup plus j'ai plus de facilité à m'inspirer des textes en français que بالعربي. c'est un peu pour ça je me suis habitué شفنا بلي درت ان كليب ليكول دو لا رو حاجه شابه بزاف بزاف. هذاك الكليب il a été réalisé par Amin Kabas. Amin Kabas c'est un pote صاحبنا. Amin Kabas بنادم اللي وقف معنا فريمون مع طرافين. C'est Talafim qui a produit, c'est Amin le réalisateur. Donc كانوا كاع ليكيب خدموا معنا شغل سيتي اون يونيون تاع صحاب. الكونسيبت تاع لو كليب شباب بزاف. سيتي كلاسا في الزنقه. وي حاجه شابه بزاف.
On change pas, on évolue, on cherche pas à être reconnu en tant que célébrité, mais en tant que mec de cité. À faire passer le message avec toute cette rage. À force de penser vers le large, putain, prendre de l'âge. انا بيرسونالمون شفت باللي شغل الكليب هذاك والاغنيه تميريتي بوز شباب. ما على باليش علاش ما جا دارتش بزاف مي عبالك شغل اللي من كاش نفهم حنا ديجا في التيتر شغل ديجا لا باز كي نخدمو شغل شيرش با فير لو بوز فاهم كيلكو سورت شغل سي فوالا كيما قلت لك شغل اون سكون فيه فاهم سي عفسالي شغل عفسالي ما اون بونس با فريمون فير لو بوز فاهم سي بلوس بور سفير ايكوتي فاهم Ça بور mérite. باسي ان ميساج Ça mérite. سا ميريت صح سي فري d'accord avec toi, ça mérite parce que كانت خدمة مرة كانت enfin il y avait de l'ambition, il y avait donc voilà, après ça dépend كيما انا موالف نقول شغل ce n'est pas le truc دوك العفايس اللي يديروا البوز ça ne vient pas ماشي غير من العباد اللي يديروا العفايس تاع اللي يجيبوا البوز سي العباد اللي تسمع سي البوبليك tu vois c'est au public كاين الناس ثاني اللي تعرف تسمع ولا الناس اللي راك فاهم تسمع بركا بيبري ولا ça dépend enfin donc le truc il vient des deux sens voilà c'est un peu ça. واش رايك في الراب الجيريان اللي هو يدور بين 2016 و 2017 بين 2016 و 2017 وي بين 2016 2017 ما باليش سي جو بونس سي اون كونتينيتي فاهم سي تاع واش اسكو راوي يطلع ولا يولي اللور فرانشمون شغل كاش فاهمك عباك شغل جو نسوي با اسي بيان بلاسي بور شغل كريتيكي شغل ديريكتومون راب الجيريان اون جينيرال كاين كالكو يقولوا تقدر فوالا تقدر تو بو با سافوار راك فاهم تقدر راك اليوم العشيه تدخل يوتيوب تشوف ان جروب اللي يخدم حاجه مليحه حاجه نقيه تشوف دي بون تريك كاين حتى اللي معجبينك كالكو يقولوا ما معجبينك كاين راهم يقدموا حاجه شابه كاين اللي يخدموا بيان كاين اللي فوالا كاين اللي يخدم بلاش سي بور ان بليزير يخدم هكاك كاين اللي ما على بالوش واش هو يدير كاين راك فاهم مي وشنو يفو سافوار كو قلت لك شغل عندنا اون دي رابور في الجزائر فاهم كاين اون بلان دو رابور سورتو في الاندر جراوند كي نريحو غير في الاندر جراوند بلا ما نروحو سكي ميدياتيزي باسكو سكي ميدياتيزي سي اوتر شوز انا بور موا بيرسونيلمون جو بريفير لونيفير ميم الاندر جراوند كو لونيفير بيان سور كوميرسيال دونك سي سا سي جو بونس كو راب الجيريان il est vaste في الجزائر ومازال كاين مازال سا فا ايفولوي على بالي بلي سا فا ايفولوي ما يموتش شنو faut que les gens sachent que il faut avoir un feeling pour faire certaines choses فاهم il faut pas شغل دير هكذاك برك فاهم faut donner de l'importance كاينه حاجه حبيت نهضروا عليها واش رايك كاين عباد ولا اذا عندك ان ميساج توصلوا للعباد اللي مغمين بزاف في الراب شغل حقرينهم بزاف في الجزائر المينيستر ولا هذوك العباد اللي مينيستر شوف مينيستر و تو سكي غوفرنمون ماشي هادو ما كاع شغل سي on n'a pas besoin de leur faire passer le message parce que شغل راهم يشوفوا ديجا ولا راهم يشوفوا جو سي با جو بونس با كاع راهم يشوفوا مي لا سيتواسيون دو جون ديجا اون جينيرال ماشي غير في الراب ولا شغل سو كومبلكس راك فاهم هادي ديجا حاجه الاولى مازالها كومبليكي مازالها ان بو لا شوز لي تروك ولا في الراب شغل سي انا جو بونس كو سي او جون اللي هما اللي يديروا فاهم شغل هما اللي سي او كي بوف كونستروير وحدهم سكيزون افير فاهم لازم يخدموا روحهم وحدهم هذه هي كيما انت كاميرا هكذا منا مع صحيبك تجي تفيلمي درنا كيما لو رابور تاني تيليسي تدير دي زيفور يديروا لي تفليات تاعنا سي صافي باسكو كي دير لي فور نتايا تمثلها لامبورطونس هذيك العفسه سي فري تحاول تستنى الدوله تمدلك ولا جو سي با انايا واحد يعاونك ولا هذه ولا هذه عارف بلي شغل سي ان شومان فير لا فاسيليتي حوس انت سي تعلم انت كيفاش دير العفايس وديرهم سي تو باش تكون عفسه تيفولوي يفو شاربون هذه شنو هما لي بروجي ديالك لي بروجي دوكا بور لانستون وعندنا البروجي تاع الالبوم تاع جيروكسي كي ني با انكور سورتي ان شاء الله قريب يخرج دونك رانا اون اساي دو روبوسي بتي بتي فاهم كاين دي عندنا دي برود لازم نديروهم عندنا عفايس بزاف اون تاع دو ريكونستروي بتي بتي وكاين اون سيري دو فري ستايل ان شاء الله كاين بون سيري فري ستايل خارجه فوالا ابري لابار سا كاين اوربان سالام سي ان جروب دو راب فريمون كاين ثلاثه عباد نوح رضا عبد النور هادوما اوربان سالام سي لي بتي فخير فاهم شغل سي دي جون لي كي سون فريمون امبيسيو في الراب وشغل يكتبوا يزون بال بلو وان شاء الله يبان فاهم ان شاء الله جو سي كو على بالي لي كازمار وين يبون فير كيك شوز دانتيريسون باسكو ce qu'ils ont à dire c'est quelque chose d'important à écouter enfin ان شاء الله
واش عندهم يهضروا. جو بونس كو الناس لازم تسمع واش كاين، لازم تسمع سكو لو جون اريف ا ايكريف، سكو لو جون تسمى من الحق باش ينسبير. ان ميساج لي جون هادوما اللي راهم يسيو يديروا راب صغار واش تكونسيهم نتاع؟ Conseil à donner, c'est faites de la bonne musique, faites les choses bien par carrément. Inspirez-vous de ce qui est réel ou commencez par ce qui est authentique ou même le habit de buzz, habit de commercial, essayez de le faire bien. Il faut faire les choses bien, c'est tout. عمر سيري بريفيري ديالك شنو هي؟ La série préférée, Mr. Robot. فيلم؟ فيلم أنا شوية science fiction, enfin fantastique. Film, je suis plus Seigneur des Armes ou FAS. كلوب؟ Le club مولودي. لا لا مولودي. باب الواد. مبروك عمر يعطيك الصحة. الله يسلمك. بون كوراج بور لا سويت ان شاء الله. ويعطيك الصحة. الله يحفظك. تبع الاكسيون خويا. يس بيس. Bien frère, chez nous y a pas de punchline, que de l'écriture assumée, que du vécu sans personnage pour faire passer le message. Oui m'entends-tu? Cesse de pomper chez les autres avant la technique, y a du texte, écoute le beat et suis les nôtres, faut faire de l'authentique. En restant vrai et naturel, faut savoir faire du son et qui résonne dans les ruelles, là où les plumes tombent des ailes, les prendre s'en servir, savoir prendre son envol, penser à s'en sortir. Le rap pleure et puis il perd de ses valeurs. Plus de respect, plus de bonhomme, il reste que des râleurs. Je rends hommage aux vrais, ceux qui sont toujours à l'écoute d'un beau texte ou d'un bon flow. Et tout ce qui ressort de nous, on a squatté la rue, on a pris des coups, on a rendu les coups pour se défendre. On a écrit des textes sans prendre le détour d'un jeu d'acteur, mais rester authentique, naturel, vrai comme on est. Même avec les poches vides, on a fait face à la routine entre le haram et le din. On tient la fleur par les épines et on la serré bien fort. Assumer tout ce qu'on a à dire, y'a rien qu'on invente. Tout ce que t'écoutes c'est du vécu, on garde la même attitude. Pas besoin de montrer qu'on est fou, on fait du rap, on se défoule sur quelques instruments old school. حياة الجنة الموسطول اللي حياة رايحة خسارة, on vient pas crier old school. Check. Freestyle PA0 Mike, Genoxy, la place.